السلام عليكم خاوتي. فيكتوار تاع 6-1 لالجيري كونتر النيجر. رانا بروميي ب 7 بوان مع البوركينا فاسو اللي هما ثاني ربحوا 4-0 عندهم 7 بوان، بصح حنا ديفيرونس دو بيت اللي حنا اكثر منهم، تما رانا بروميي بور لو مومون. ونجم نقول لكم باللي الفينيش تاع لا كاليفيكاسيون لا كوب دو موند تما في هذا الجروب وقيلا رايحه الدنيا جورني ماتش لالجيري كونتر البوركينا فاسو. المهم اللي نهضروا على الماتش تاع النيجر. يا خوتي ما على بالي لا نفرح نعيط ولا نقول اوف ربحنا، باسكو كي نشوفوا لا ديفيرونس ما بين لا بروميير ميطون لازم نهضروا بروميير ميطون دوزيام ميطون ماشي كاع كيف ديجا لي 11 تاعنا كانوا يلعبوا كونتر 12 جوار تاع النيجر بلوس ماشي لاربيت، باسكو لاربيت انا عندي دار ان بون ماتش. التيران خوتي تيران حشومه كاتاستروف. بي كيما تاعنا عنده تيران كيما هذا واش نقول لكم، منها على بها لا بروميير ميطون لي فوت تكنيك سورتو في لا ديفونس وكلشي 90% على جال التيران خويا ان براتيكابل. فوالا 6-1 كاين شحال من حاجه بانت، منها الريكورد تاع سليماني 37 بيت 30 ماتش سون ديفيت. انا جايين وتبا طلعنا المورال هكذاك. اللي يحب تبا اللي يحب يجي يلعب مرحبا لي، ما حبش الله لا جا كاين اللي جوار راكم عارفين راكم فهمتوني. المهم ندخلوا دروك للماتش كيما قلت لكم خاوتي. بروميير ميطون 1-0 النيجر. بون سي با اون ايكيب لي قال فور ولا كاش حاجه مكلاسي 120 ولا ما نعرف شحال هكذاك، ولي 20 بروميير مينوت لعبوا خاوتي والله وتسمى مزيه. التيران كي علينا كي عليهم راطاو كشتم لي زاطاف كون تاعهم ماشي تاع نيجيريا ولا كوت ديفوار ولا مصر ولا تونس ولا تسمى كيما يقول لك لا مالادريس اللي راطاو وهكذاك ولعبوا. 5 مينوت راكم شفتوا البرومي تير ما عرف لا نبولحي خرجها ولا ضربت لبرا. داروا 10 بون مينوت ومن بعد الجيري بدات تولي. برومي تير تاع الجيري هاكي تاع 13 مينوت تاع بالرحمه. بون واش نقول لكم، بون ما شفنا دي زيرور في لا ديفونس، بس زوك بن 70 بالعمري راهم ابسون خاوتي. بون حتى وشدوها لا ديفونس. برومي بيت خاوتي حطها في الجول يا رياض، ما عرفنا لا نقولوا حطها في الجول يا رياض، ما عرفنا لا نقولوا وراه فيراتيا وراقد ولا ماهوش راقد. مطرود محرز مايسترو. ما وديك يكون عندك ان جوار دو كلاس مونديال اخوتي ما تخافش كاع ما تخافش كاع بيتو ولا اروع كيما يقول لك تاع ابطال الملاعب ولا الهداف من كنا صغار. فوالا بروميير ميطون كملناها 1-0 مي لازم نهضر على بروميير ميطون. انا لا شوف مايو فهم تاعنا شويه لا ديفونس ما لعبوش فريمون اللي قال لا، حتى هما دخلنا بكلين شيت مي عطال باغ اكزومبل بروميير ميطون ما عجبنيش. واش كاين موالف يديروا دروك ما عجبنيش. فوالا شغل راه وكانوا سيستيماتيكمون مانيش عارف بالك بالماضي اللي قالها لهم سيستيماتيكمون يرجعوا البالون للغارديان، يرجعوا البالون للغارديان. داير ماندي باين بلي راه ناقص فيزيك. مهم دوزيام ميطون حاجه واحده اخرى، دخلنا ماركينا دوزيام بيت. دوزيام بيت ماركيناه ومع هما خدعونا بواحد. وهنا بداو تبع على بالك خاوتي تكون ظروف كيما يقول لك. دوطون بلوس كنت نتبع الماتش تاع بوركينا فاسو خاوتي. بوركينا فاسو ماركاو فان بروميير ميطون 45 ومع 48 ومع 50 ومع 4 بيوت ماركاو في 10 دقائق. انا قلت الماتش راوح خلاص وكنا رابحين غير 2. ايا بون قبل ما نهضر على لي بيت باش تشوفوا لي ستاتيستيك تاع بروميير ميطون شحال كنا 54% بوسيسيون دو بالون تيرينا غير 3 تير خاوتي 3 تير كادر 3 تير هما 46 تيراو 2 تير بلا ما نحسبوا تاع هذوك اللي شغل ما حكمهاش ولا خرجها الديفونسور ولا. دوزيام ميطون حاجه واحده اخرى بيت تاع فيغولي اللي عطاه واحد اخر 48 هما ايغاليزي في 50 محرز بينو في الدقيقه 60 ولا 59.
هما ابري قعدنا 3-1 بلوز او موان رانا تما نسيطرو كلشي، ومن بعد في لا 67 مينوت والله جاتهم اكسيون. 68 مينوت دقيقه 68 اللي ضربوا ترونسفيرسال مبولحي خرجها، ومن بعد جات لا ديليفرونس في الدقيقه 69 اللي ماركينا الكاتريام بيت. دخل سليماني لو شو سليماني دخل كان خاصو بيت بايكاليزي تاع سباوت 75 الى ايكاليزي 87 باطل الريكور هذا تما صافي بليز توجور بليزير طلع المورال. 37 بوت هو ريكور مان. لا دوزيام ميطون كي نشوفو ما عندها حتى علاقه مع لا بروميير ميطون. كيما قلت لكم انايا عطال اللي ما عجبنيش بروميير ميطون. دوزيام ميطون خاوتي سورتو كي بدينا نركو تسرح شتو يا اخي هو اللي دار لا باس ديسيزيف تاع سليماني. كي تشوفوا لي ستاتيستيك دوزيام ميطون 64% 9 تير خاوتي 9 تير منهم 9 تير كادري كاع كادري ما كاش واحد خرجتها كلها هكا، وهما 36 عندهم 2 تير منهم لو بوت اللي ماركاوه. نزيد بالرحمه بالرحمه صافا لعب تيتولار ما باش اللي قال بها بزاف مي دار لقطات سورتو من السرح كي السرح هذيك لا تكنيك تاعو عجبتني. بالليل يدخل بوداوي زرقان كاع هذاك تاع لا سويس هذاك كاع لعبوا مليح. مي بور موا لون دو ماتش حتى هما ماركاش هذيك سيتي زروقي فرونشمون ميليو تيران عنده لا كلاس بور ان جون، عنده لا كلاس لا كونفيونس. هو بن ناصر خلاص هادو الميليو تيران ما لافونير تاع الجزائر، والله لافونير تاع الجزائر فرونشمون والله يبارك. هذا ما كان خاوتي. واش نقول لكم انا بروني كيما قلت لكم مع بوركينا فاسو اللي ربحوا 4-0 خاوتي خارج بلادهم. بروشان ماتش نهار 3 الروتور مع النيجر. ما على باليش ان شاء الله نربحوا تما لو بلوس كو بوسيبل باسكو مع لافريك ما تيجيوش تعرف يوقع فيها البيع والشراء، وحتى هما ما عندهمش هذه حكايه خلاص راحت بكري. ان شاء الله برك يخدموا لنا ستاد مليح على اوتور تاع ليكيب ناسيونال. 30 ماتش بلا خساره خاوتي رانا دخلنا النيميرو 3. هذه هي خاوتي واش نقول لكم، تهلاو في رواحكم ونقول لكم حتى النهار 3 والسلام عليكم.